الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ها هو نبيكم صلى الله عليه وسلم بأجمل أسلوب يفتح باب المنافسة والسباق على الجائزة الكبرى في شوال للفوز بصيام عام كامل 365 يوما تقريبا، فرصة لا تعوض يرتفع فيها رصيدك من الحسنات وتعوض التقصير فيما فات. روى مسلم في الصحيح عن أبي أيوب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. فرصة ثمينة غالية لا تعوض. اليوم ب10 أيام، 30 يوما من رمضان تعادل 300 يوم، أي 10 أشهر، و6 أيام من شوال متفرقة أو مجتمعة تعادل 60 يوما، أي شهرين كاملين. حققت الشرط الأول، صمت رمضان، وبقي أن تصوم 6 من شوال لتكون من المؤهلين للفوز بالجائزة الكبرى، صيام 365 يوما عاما كاملا بصيام 36 يوم. هنيئا لك، ستكون من المكرمين يوم القيامة إذا نادى المنادي: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال، وأنت في قائمة المكرمين. اليوم فرصة، وغدا ربما تكون أمنية بعد الرحيل من الدنيا. الفرصة بين يديك، عجل، شوال أيامه تناديك. الحق بركب الصالحين وسجل اسمك في قائمة الصائمين للفوز بأغلى الهدايا وأكبر العطايا. صيام الدهر، قوافل الصائمين بدأت. صمت رمضان فلا تبخل على نفسك بصيام 6 من شوال. اللهم يا من وفقتنا لصيام رمضان، وفقنا وخذ بأيدينا لصيام 6 من شوال، واكتب لنا صيام الدهر كاملا يا أرحم الراحمين.